طاولتنا الجميلة ال cute كانت برا صارت جوا، بيشربوا عليها المتة، يعني انه عادي حتى اليوم يتغدوا عليها عادي عادي. بدي اقوم اسوي لي هلا فنجان نسكافيه، بما انه اليوم في نسكافيه فما راح اشرب متة. شربت كاسة بس. هلا راح اخذ ال break، بدي اسخن، انا ما عندنا غلاية يعني، ف اخذ ال break. حط معي، ما راح كتر مشان نغلي فورا. أنا جوعانة بس لا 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 ما في نوم، بس عم ندور على متر كرمال بدي اخذ قياس الغرفة يعني، وانا عم صحصح عم فكر. ما تفكروا اني عم صحصح اني ما عم بعمل شي قاعدة هيك، لا لا عم فكر وعم خطط، ما تعرفوا عم بتصرف عم بتصرف. okay رح اشرب بالكوب ال cute تبعي الزهر، هيك بيطلع يعني matchy لابقين مع بعض بيجامتي. عمار لقيته؟ لقيت المتر؟ لا لا. هلا؟ لا يمكن بالعلبة مقبولة، بالعلبة اللي فوق الخزانة، العلبة هي الكبيرة. عمي ولا بالعلبة؟ ما بعرف. هات سكر هيك يعني، فهمت؟ في خزانة علبة هيك كرتون شفتي بالعلبة؟ ما لا. هيك كفي سكر إسراء، كفي. كيف ححرك؟ مستحيل ولا شيء. لقيت شوكة. ميشا ميشا تعي تعي قاعدة على الشمسات على الغرفة مبسوطة. صباح الخير من أول يوم. كنت له صباح الخير من أول يوم لقيتك هنيك أول يوم. بعدين خلينا نروح من عندك انت. بس قلي شو من أول. كنت له صباح الخير من أول يوم، من أول يوم بالبيت الجديد. ايه عن جد أول، هي أول هلا أول شفة نسكافيه. بعرف البرو وحتى زمان. شو اسمه البرو؟ البريق. البريق؟ بدل ما يقول لي بريق قول لي برو. كيف قاعد عايشة؟ أنا بدي إياها ثقيلة ما راح كتر هيك هيك. كتير ثقيلة. ما عندي حل وسط. رجع ما عندي حل وسط. ما خليتوا عليها امبارح انتم؟ لا اليوم ايه، اليوم بدنا نجيب، حتى انا بدي. يلا بتعرفي ايدي هي مالي حاسس فيها؟ انا ليك مالي حاسس فيها. مين؟ انا ظهري مالي حاسه فيه ابدا ابدا ابدا. عارفة الساعة 9. قالت لي حضرتك ايه صح؟ الساعة 9. انا نسيانة. قلت لها امي ورانا اشياء اليوم، الاشياء. بس شنو يا ماما؟ نسيانة عم بفيقني الساعة 9 الصبح، تخيلوا. بس عن جد الصراحة صحيح انه مكانة على الارض بس ولا اروح. بس لأقول لك شيء، لأقول شيء، هو عم يفيقني على الساعة 9، عم يفيقني بطريقة كأنه الساعة 1 الظهر وكل شيء خلص وكل شيء راح. هو هيك. انه هلا اسراء، اسراء يلا قومي. اسراء هيك قومي عمل قومي يلا لي اسراء. قومي قومي. اسراء اسراء، لك شوفي. بس هي لقيت الساعة 9 وحياة ربك. هلا انت عم تحكي عن جد ما انا شفت الساعة 9 قلت لا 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 لا، في شيء، في شيء منطقي، في شيء مو نظام. جواتي. ايه لك انا ليك حطيت لك بس ما سخني شغلتها. سخني ماما، ماما خلينا نجدد المكتب. ماما ماما خلينا نجدد المكتب، تعال. ما بدك اياه كله؟ ليه؟ بس نسكافيه، شو بدك؟ المكتب. انت بدك متى مثلا؟ قول، احكي. حكيت. خبر. خبرت. تعال نعيش جنون مع بعضنا. عم بدي متر، تمام؟ قلت له عمار في هذا المتر، قام صار يضحك، هذا متر؟ قلت له ايه متر والله متر هذا. كان بقلب تبع الخياطة. بلا متر. بس شوفوا بطولي بس. ايه متر. ايه شفت طولي. لك شو هالمتر لك امي؟ ما يمشي يعني الحال. قصدي بس اليوم مؤقتا. لك ما يمشي الحال، شنو بس القيس؟ هلا هلا بدي اقيس، تعال لك شو بدي اقيس، تعال لك شو بدي اقيس، تعال بدي اقيس قديش عنا مساحة من هون لهنيك. لوين؟ من هنيك لهون. من وين بالضبط؟ يعني من هديك الزاوية لهي الزاوية. ستي. يا رب شو هذا؟ هي هيك لازم يكون هذا تبعك. صح. قديش هذا؟ 160؟ شو 45؟ لورا لورا لورا. 150. 150؟ يعني لا 160 معناتها. بدك عرض 160 وطول قديش؟ هلا طول هو بيجي يعني. طيب سوي هيك، فري. خليك الحيط، خليك الحيط. لا هذا شو كثير دقيقة. رجعي رجعي. راجع. كله كله حتى على الحيط. هي على هيك 150 تمام؟ لعند لعند الخزانة التخت عادي. جيبي جيبي لعندي. هلا شو عملت انت؟ المهم 150. هلا انا بدي اجيب عرضه 160. العرض 160. بس كثير 160 بس. لا بالعكس مو كثير اخي. هلا انا اذا بنام هون طولي شبر ونص. يعني زيد هيك هيك زيادة إيه؟ يعني شبر، خلينا نقول شبر تمام زيادة. حطه لك، حطه، حط عادي. خلينا نقول من هون بده يبلش التخت. حط حط. ما بدي احط، ما بدي احط فكرة البيرو هون والبيرو هون، لا ابدا. هون ما رح احط شيء لانه هون رح بده يكون في مساحة مشان اخذ راحتي وانا عم بفتح خزانتي. هنيك حيكون، فهمت؟ بس 160 تمام، اخر شيء وصلنا عليه انه 160. اما هون اوه هاي قولي هن بيشوفوها. إبريق المتة ما لازم يغلي. غلا. وين كاسة المتة؟ كاسة المتة عندك فوق. عمار، وهي فرشتنا وهي طاولتنا. اجى عم بيقول لي حطي الحلو بحضنك، قلت له الطاولة صغيرة بس بتسع، على فكرة بتسع هي الطاولة. والله هي الفرشة جاهزة. وهنيك غسيلاتنا. عادي عادي يا جماعة. اليوم؟ شو؟ مو اليوم، امبارح. شو؟ على فكرة لأول مرة بنعمل هيك، انه دغري حتى لو البيت فاضي يلا لازم ننام فيه. ايه عاد حماس full يا جماعة، الحماس. على فكرة هلا حتى اذا بنروح على البيت هذا لساته موجود يعني.